Bonjour tout le monde, salam alaikum. Voilà, aujourd'hui madame a décidé de faire une tagine aux légumes et au poulet. Donc je vous laisse avec madame. Allez, à tout à l'heure. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راكم مزيانين؟ كي صبحتوا مليح؟ ايوا الحمد لله، الواحد يكون بخير وعلى خير، اللهم لك الحمد. هانتوما المشاهدين ديالي، راني البارح راني شريت الحوت، ما شاركتوش معكم حيت دخلت روطار في الليل، وراني غسلتو. سير جيبوا هذاك الحوت من الفريغو. راني غسلتو صاوبتو، درت له الشرموله، بات في الشرموله ديالو. ولكن عندي واحد الولد قال لي يا ماما ديري لنا المرقه، قلت له وي ديري لنا ندير لك المرقه، ندير لك المرقه. ها هو راني كندير له هاد الطاجين هذا، وحنا حل عليه جيبوه هنا. حنا غادي ندير هذاك الحوت، غادي نقليه. السردين، جبت السردين بيتو ليله كامله في سميتو في لاصوص ديالو. راني راكم كتعرفوا العطريه، القزبر وشويه نتاع الثومه والماء سميتو الحباس، كاين جبير، الكمون. ها هو راه بات الليله كامله، ودرت له الحامض. ايوا دابا انا غادي ندير هاد الطاجينيطيل، وديك الساعه غادي نشوف واش راني كنقول نمشي نطيبو على العافيه. ولكن هذيك البلاصه عندي فين كندير العافيه فيها الشمس بزاف، غادي نمشي. لا قدرت راني غادي نطيبو على العافيه، الا ما قدرتش راني غادي نطيبو غير هنا في الدار. غادي ما عمر طيبتو على العافيه برا، النهار غادي نسيه الا قدرت. ايوا هانتوما بقاو معنا حتى نكملو. البارح ما حطيتلكمش الفيديو، راجلي كان عيان شويه، هو اللي كيفيلمي، انا ما كنفيلميش. قلت له هالنهار غير ما نديروش الفيديو تاع الغدا ان شاء الله، حيد واحد درسه. ايوا وجعوا راسو، قلت له ما نديروش الفيلم، معليش تاع الغدا. ايوا دابا حنا كنحطوا لكم هاد شويه ديال الكتاب. غنجيب الزيت، سمحوا لي. درتي البوتيل الصبر، انا راني كندير هكا وصافي. راني انا كنعرف سمو كنديرش بالعبار، واللي بغى يدير بالعبار يدير 3 د المعالق ولا 4 د المعالق ديال الزيت. ها نتوما، ما كنديرش بالعبار، كندير غير عيني ميزاني. دير لي هذاك الفيديو من التليفون ملي نسجلو دابا هنا. اسمحوا لي هاني جايه. انا دابا غادي ندير ليه باش غادي ندير على العافيه، حيت عندي لابابو هنايا ولا الغاز من هنايا. انا جيت ها هو، غادي نحط هنا على الغاز. جيب لي هذاك هنا، واجب من تحت مسبر من فوق. انا غادي ندير حتى هنايا، حتى هنا. ها هي معلقه ديال الملحه كيبان. هذا السكينجبير، هاد المعلقات غير صغيورين، ما كنعمرهمش بزاف، شويه شويه. هادي راه الحبه ديال البزار، كل واحد كيفاش كيقول له. هذا الخرقوم، غادي ندير شويه ديال القزبر، حيت انا كنديرو في الكونجال. ملي كيوصل كيخسر، مكيبقاش بحال. ها مازال كاين واحد شويه، ولكن ما دار الزريعه.
عندي مكونجلي دايره في الكونجيل، عندي القرايه عامرين بقى لي واحد شويه من ما درتوش في القرايه، درتو غير في الميكا. ها انتم المشاهدين ديالي. هذا القزبر كان ملي كنديروه في الكونجيل، هذيك القراعيه ديال الكوفيتير نتاع الدجاج الكبار ماشي دوك الصغار، بقاو تعمروه فيهم وديروه في الكونجيل، راه ما كيخسر ما والو. سير جيب نوري لهم، جيب هذيك القرعه كنديرو انا بعدا كنديرو فيها كيجلس شحال، ولا واحد السطل يكون صغيور هذوك اللي كيعمروا فيهم الزيتون، ولا من تاع الدجاج احسن من تاع البلاستيك. ها انا عندي هادوك، هادي راه غير صغيره، راه عندي كبار وحدين كبار على هادوك اللي كيكون فيهم داك المشمش المرق داك بوعويد وداك. ما كيخسر ما والو، القراعي ما كيتهرسوش، كيبقاو كما كانوا. ايوا انتم المشاهدين ديالي بقاو معنا تنكملوا. ها هي دابا غادي نخليوها تقلى وغادي نوليو معكم. Bonjour, nous revoilà. Nous revoilà, toujours avec notre tagine. راني درت اخواتاتي خوتي، راني درت البطاطا وراني درت الجلبانه مكونجلي، دابا غادي ندير الماء. ما بغيتش نوري معكم من الاول حتى في البطاطا، التفاصيل كاع الناس كيعرفوا. ها هو، ودابا غادي نخليو درت الدجاج من التحت، غادي نخليوه يطيب، ودابا غادي نوليو معكم منين غادي يطيب غادي نولي معكم. هالي هو حتى البلاتي. Bonjour, rebonjour. Vous voyez là on est en train de préparer le feu pour faire cuire des poissons noirs au feu de bois. Et comme ça sera meilleur. زيد لي باكو، زيد العواد. هانتوما اخواتات، راني قلت لهم قبيله الا قديت نمشي ندير لكم الحوت برا في الكانون، لحقاش هاد الجهه عندي فيها الظل، كيجي الظل هنايا، كاين واحد شويه البرد كمان. غادي ربي يعاوننا نطيبوه حيت كاين البرد. هانتوما اخواتات دابا راه كيسخن المقله، راه كتسخن. ايوا غادي نديرو فيها، ربي يعاوننا هاد البرد ما يجيش بالجهد. راه عندنا الشيميني، ولكن هذاك الشيميني كيدحس، ما كنحرق الحوايج وكنخسرهم. ملي كنجي نقلب ما كنقدرش نقلب حيت مدحس، دايرينو غير الشوا ما دايرينوش لهكا. دابا من الفوق ان شاء الله وندير واحد يكون محلول من الفوق باش نبقاو نطيبو فيه. هانتوما اخوتي ورا تفرجوا معنا حتى نكملوا ان شاء الله. واللي كيزيد زيد الحطب، واللي كيتشهى شي حاجه يسمح لنا. ايوا لا يعاوننا ويعاون كل اللي بغى شي حاجه، ربي يعاونو. هادشي ما نقولو. بلاتي شويه غوفيا. تشعلت العافيه، سخنت المقله. ايوا حاولوا معاه حتى نقليو. راه عندي الظل من هنايا، هاد الجهه هادي ما عمر الدار، هاد الجهه ما عمر دوزت عندها في الفيديو. عندها فيها شي حوايج نحيدهم، وديك الساعه غادي نبقى ندوزو هنا حيت عندنا هنا الظل. حنا هاد الجهه هادي فيها الظل، الصباح تكون الظل لاصقه للدار، وفي العشيه كتجي هكا. راه طق ما طق. عندك طيحه.
حزل هي غير جلس سيدي انا ندير العافيه غير صح خليها ها دير واحد الكايو من تما ضفاي لتيا سير جيب واحد الكايو ديرو هنا ضفا فوالا وانت تهني عندك ميلولونغ ولا دبوره عنده هذاك اللتيا صافي تغرزت على الصوص رز الزيجانه حتى هو باغي ياكل الحوت دير بعدني ليه اليوم نخليوكم تسمعوا هذا الصوت ديال العافيه طرق ما طرق ترى ما نعرف هذاك الحطب اللي كيدير العافيه ولا الربيع من تحت البوا لازم تاخذ الوش ها لا دابا كتجيو كتمشي الحصه كتمشي الزنبغولي عندك الصح راه هذاك الباطولون لسه غير شويه ما يطيحش هذاك عاود داك الحصه عندك طيب التليفون خليه صافي غير خليه ليش كتبوزيه تيجي عندي انا تعرفي كتبوزيه خليه ابعد عندي ثاني يتعبني غادي يحرقني غادي يطغم حتى كنفه خروجات هادي بلاتي ابا هادي هذاك هذاك كما نشغل دول الفرن غنعمل شويه ديال الخضر البرد اخوتي كاين البرد ديال العافيه منا ومنا كيحرق كل شيء يجي كيف تجيب واحد الملح نضيف هذه لونج ونكسر
نحيد هادو راهم طابو. وبعد الحوت ما خصوش يطيب بزاف، لان انا راني حمرته شويه حتى ما يبقى خضر. ها انتما خواتاتي تحتاج لطاغلون ديال هاد الحوت هادي وباللي يديك مع غامي هذاك لاتي غلوند لا هذيك لا باسوار لا اللي تخوي هاي هاي نحيد هذا بعدا باش ندير واحد اخر ديك الساعه عاد عطاني ها هو كلشي صافي. هذا غادي ندير هذا بعدا وديك الساعه نشد عليك الموس. شوف كي درت رجلك بالشهر والله غير كنديرو غير الحوت. ايوا خوتي هاد العافيه هادي شحال واعره باين جينا من هذا بالقبري. العافيه ديال هنا وهذيك العافيه اللي لهي هادي يا ربي. واجي فرق هاد الحوت اجي فرق هاد ها شكرا. ها تحتاج هادي هكا شوفي دايره هاد الحوته هادي تنسى ولا طاغله ولا تنسى. عندك كذا مشربة كيما خصك كذا تنسي تحتاجود وتنسى تطري تحيد انا تحتاجات وما تستاهله وحيد هاكي على هذه طيب جوج شمس هذا هذا كيف عندك هذاك الحوت يتحرك عندك تنفجر عبقي خليه هذا السوق. غير عليها واحد عليها طغله وغطي عليها الشيء غطي الطغله واه C'est ce qui arrive. كمان 5 و 6 نديرها هذا الانسان لا بلا تحت الراي انا جاتنا بس معك هنا شوف معك هذاك الطاجين انتما اخوتي اللي بغا ياكل الحاجه مزيانه ولا بده يدي معاها تماره. ها انتما ناكلو هادشي اللي طايب في العواد خصنا نستحملو العافيه. ايوا هاهي عندي وحده هنايا كبيره كنت شريتها كبيره راني فرقتها في الوسط باش نديرها
غاديش طيب هي دغيا حيت غليظة. هاي الياس بغيت تاكل دوق. عندي واحد الولكاي بغى الحوت قال لي علاش ماما غسلتي هذيك الكبيره ما خليتيهاش نديرها نشويها. وهاي هاد الحوته راجلي خسرها ونفركها على جوج فوالا باش طيب مزيان. ايوا ناضي عاوني زعما ناضي عاوني شحال هرسها. كنا كناكلو كلشي على العافية هكا، كان كلشي زوين. ايوا دابا منين ولينا كناكلو كلشي مكونجلي حتى حنا تكونجلنا مع هاد الخضرة هادي، اللحم مكونجلي، الخضرة مكونجلي، على الخبز في الكونجال، كلشي في الكونجال. حفظنا وصافي. هي دابا غادي ندير هاد الكبيره هادي باش تطيب على خاطرها حيت غليظه. بسم الله. نحط هنا شفت معاك داك الطاجين مزيان. ها الطاجين يا ليديا ها شنو هو؟ هاي هي السلاء اليوم ولا هذا حتى الليل صار لكم تندخلوه. ها هنا معليش ولا يزيد واحد دوباتو دغيا ها هو راه هنا راه زيد هنايا باش نطيب الفلفله عليه. زيد بارطاجي يسوق طالع ماشي مهم صافي. خلينا نديرو بعد هذا نزيدو طويط هكا. راه هذاك لو كغوسو بلو مريح فيه. غير صغيور زيد لي بتيت جبتو بيانتو فينا انا با كوماسي. وهذاك عاد راهي لي كغون ميلو طاغله باش نديرو عليه الفلفله غير شويه هاك. هذا الزيت يا ليت تردو لا غسوه تجي لك يا تنسى عندك تنسى باش يقطر هذاك الماء.
ديما ندير هذاك الباراسيت تاع لا تحط لي باراسيت. لا نجي هنايا بس الدخان. زيد هذيك اللي تحطها هنايا. لا ديرها عليها سلام صواعلة. كذلك ديروا مية. فوالا نعم ويدبر كثير ما ترداش. اذا نعيط لكم اجي ودي دخنت خليني Voilà, je te fais de l'ombre. ها كيدخل واحد الكاشي. Parce que j'habite pas avec le soleil. ها On m'a dit hier, je passe mettre au soleil pour que les chaleurs puissent être faciles. سير سير. Non, non, mais c'est bon, j'aime bien. عندك طيح التليفون. J'aime bien, moi. سير ليه لعبة. شو ما درناش العافية من الأول غلط. صارت علينا صار علينا الدخان. شوف ها C'est mis juste dans la filée. لا البرد يدي هاك وهاك. ما كان رانا شوف تسويتي. Ça, c'est vieux, ça. كانوا تلقى الحد مسكين هذا مخاف. أنا غادي يجيني هذا وتوجعون خلاني زمت. Ah, cette année, pour l'Aïd, c'est dur l'Aïd à trouver. Ah oui العيد هذا العام كي المغرب بعدا كلشي فيه موجود. هنايا اللي مشيت عنده كيقول لك لا ما عنديش صغير، عنده غير 4 شهور 5 شهور. ما نعرف 250 euros, il fait 30-35 kilos. يمكن الفريق ديالي 35 كيلو لهذا الحولي. احنا ما لقيناه معليش. Ouais, j'ai un truc qui n'acceptera pas de passer l'Aïd sans égorger. ايوا عنده الصح. هذاك المحمود لا الباطو تاع هذا زيد هذا زيد. عندك زيت مايلة هنايا. خليها عرفت له. هذه حتى كلها ميلون. هذه فقط تتهرس على زيتها بعد ما نصابها. هذا هي الراه وهذا اللي تحط تجلس عليه. في نهار غادي ندير هنا المروي نطلع فيها صحلم، ولكن حتى ما يكونش البرد.
permet de sortir rien, c'est pas. اه ما هنا إذا كنت تدخلني ذاك الغوش لا تدخلني ها جايبان ولا ما جايبان؟ Ah, je sais pas où faire rentrer derrière parce qu'on est en train de refaire la cabane là. On a tout sorti dehors. Alors c'est un peu le bazar. Alors, je préfère pas vous montrer comment c'est derrière tout de suite. Quand j'aurai refait le toit, quand j'aurai fini, je vous montrerai comment c'est derrière. هذاك الحوايج ما كنصاوبوا هاد الزيادات عندك نحط عندك الزيت كانت عندنا واحد البيت جامعين فيها خربيق عجبنا حنا الخربيق معناتها هذا فيها كثرة حنا كي كنصاوبوها مثلا ديروا واحد الزيت فيها En train de poser des pavés par terre pour l'humidité et la pluie. Et là, je vais faire un toit en tôle. Et après, je ferai un ravalement directement. نسقطوها نديروا لها غير هذاك الحديد. Là, on va construire une porte. Et ensuite, on va faire une porte en bois pour pouvoir fermer tranquille. C'est du travail. Comme il a fait chaud là, au mois de mai prochain pour travailler, on n'a pas avancé. هاد العام هذا العافية دازت بحال هاديك 2003 هكاك دازت العافية الله يسر على داك السن. Et là, ça recommence vite à faire beau là. Comme on est déjà depuis 2 heures. Là, il sert. لا شوية مرة تجي واحد شوية ديال يجي داك الغيم تيبرد علينا الحال. ما نعرفش هادي ولا راه كبيرة. جيب لي هذاك السيفون للرز باش نشوف ندير الحبة. ها؟ ها؟ غير جيب غير هذاك بركة غير جيب. فهمني كيف كيا. Je coupe un peu jusqu'à super. Allez, maintenant c'est autour des fèves maintenant. فيها لا ميزو ديرها مع داك Des الفلفل. fèves, des poivrons. جيب هذاك جيب داك الميك هذا. نديرو واحد شويه ديال الفلفلات الشوا. الفلفله هكا كتجي زوينه على العافيه. هذا النار درنا غدانا برا. النار عندنا المارشي نهار السبت. احنا في نهار السبت كيكون عندنا المارشي نهار السبت ونهار الثلاثة. عندنا غير قدام الدار. الا راكم كتسمعوا شي صداع راه الماشينه كتمسح المارشي كتغسلوه. ملي كيكملوا المارشي كيجمعوا كاع داك الوسخ هادوك البلايص المسخين كيغسلوهم. ديك الماشينه اللي كتطلق الماء وكتغسل تشطب وكتغسل المنطقه. ايوا الله يعز النقاوه ما كانش بحال النقاوه اللي الوسخ ماشي مزيان. اللي ما عندوش صحه مسكين ما يقدرش يدير والو والله غالب.
نتوما هاد العافيه راه هاد العمود مازال ما شدتش فيه العافيه مزيان، كيدير الدخان باش نشويو هاد الفلفله. ايوا ندخلو عاوتاني نصاوبو. هادشي لهنايا حيت هاد الحيط هذا اللي راه شاد فيا ماشي ديالي نتاع الجيران، غير الكراجات ماشي ديور، ولكن ما خصنيش ندير العافيه عليه يكحل الحيط. الا كحل الحيط غادي هذاك الراجل مسكين مات، ولكن كاين ولدو. الدراري ديال دابا راه ماشي بغاو يقولوا شي حاجه كيقولوها بالصداع. Ah, ça fait du bruit là. وي جي سبيكي قلت لهم الماشينه كتشطب المارشي. Voilà, la machine qui nettoie par terre. المارشي La route, les Ok. parkings حيت عندنا المارشي في ce matin. نهار الخميس، نهار ثلاثة، ونهار السبت كيكون عندنا المارشي. On a le marché à 20 mètres de la maison. Juste là, à côté. sur la place. فرقني هذاك الفراح المقلع. زيد واحد العمود هذاك راه الفالة، جيب نديرو نولوط هذاك راه لغاغ جلاغ خاطي. جيب نديرو هنا عندك طيح Ah, كل bah, شيء. justement. وي تيغلو دغيا هذا نديرو غير هكاك. حيد غير عندك تحرق في هذيك الزيت، نديرو هنايا باش تشد فيه العافيه تعاون الاخر. هذا راه دغيا يبغوا لي سي Oui, je sais. اللي Comme يجي du plastique, comme du papier peint. Comme du Ouais. papier. بحال البلاستيك داير، ولكن العافيه شكون يطول فيهم لي ساعات ودي. Non, mais t'as pas le feu, justement. bah oui mais c'est العافيه. Non, c'est pas le feu. Là, c'est la pierre. معليش غير يسخن يجي غير تسخن دير العافيه وهي غادي طيب. غير العافيه ما البرد جات ليه ما يهتمك باش تاكل. مرة أخرى إلا مشينا شي بلاصة نجيبو الحطب، راه الحطب هنا موجود، حنا عندنا الغابات هنايا موجودين، غير سيري تجيبي تا واحد ما يقول حتى حاجة. مرة أخرى خصنا نديو واحد الكاجون نعمروه بهداك الحطب الصغير باش نبقى نشعل به العافية هكا. أنا عندي العود ولكن غلاط، دوك العود اللي كنا كنخدمو بيهم حنا هنايا للدار وبقاو كنفرقهم كنطيب بيهم. يكونوا داك الرقاق باش يشعلوا العافيه. هاني درتها دابا هذا غليظ ما بغاش يدير. Attendez, moi aussi, je l'aurais coupé le morceau. ايوا تعطيتو ليه هكاك. كاينه بلوس شحال ديال العواد اللي بتي دوطا في البانيو. جيب هذاك البانيو نحيد هذا. هذا بخو يبقى سليمي بس غليظ، داكشي علاش ما بغاش يشد. حتى هادو صغيورين دغيا كتشد فيهم العافية، هادوك الغلام نو. عندك طيح لي كاع داك الحطب في يمين ودو جمعة، ديرو في هكا فوالا هكاك، ديرو في هذاك البانيو.
الكارت هذاك الكارت. تحيي التليفون فيه دابا فيه تنكملو ندخلو لداخل فيه. Voilà, je suis rentré de dehors. Je vais vérifier où on est la tagine. Voilà. On va regarder si les patates sont cuites. On va savoir comme ça. Non, ils sont pas encore. Bon, il reste de la sauce. C'est tout bon. Et les patates sont pas encore bien cuites. Donc on vous retrouve dans un petit moment. Allez, à tout à l'heure. Voilà, tout est prêt, le poisson, la tagine, la salade, les fruits pour finir de manger à la fin du repas. Un peu de cerise là-bas. Voilà. هالو بسلامة عليكم اخواتاتي خوتي وامهاتنا، بسلامة عليكم وسمحوا لنا الا كان شاويوكم شي حاجة، وما تنساوناش بلي لايك يا البارطاج يا ابوني، الله يرحم الوالدين. هالو بسلامة. Allez, au revoir à tout le monde. Et n'oubliez pas de liker, partager, abonner et de nous laisser vos commentaires. Merci. Merci, au revoir. Slama. سلامة.